أي حيوان بنقول عن الصوت اللي بيصدره صهيل؟ حصان. جوزيف. صح، الحصان. شو هو؟ حصان. الحصان، صهيل الحصان. هيدا سؤال خرج جوزيف. قد ايه مدة ولاية الأمين العام للأمم المتحدة؟ سكارلت؟ 3-4 سنين. غلط، باخذ 3 سنين. وليد؟ 5 سنين. صح، 5 سنين. وليد. سؤال سهل كثير، كلكم عندكم إجابات. جاك شيراك كان عمدة لأي مدينة قبل انتخابه رئيس فرنسا؟ باريس. باريس. جوزيف. باريس. باريس صح، بس هي آخر مرة بس كلنا كبسنا. أنا سامي مهذب نطر ليخلص السؤال. أنا بس قبل. لما نقول هيروغليفي عن أي حضارة بنكون عم نحكي؟ ملحم. صح، عن الحضارة المصرية. أي مدينة لبنانية ملقبة بمدينة الشمس؟ سكارلت. بعلبك. صح، جواب صحيح. قد ايه مدة اللعب بال football قبل ال half time؟ 3/4 ساعة. 40. ملحم. 45 دقيقة. 45 دقيقة صح. كيف جاوب؟ مين جاوب؟ مين اللي ملحم ضوى عنده؟ حدا قال 3/4 الساعة. 3/4 الساعة. وليد بدي ضوء قبل. بدي ضوء. هيدا مش ماشي. ما هو انا ما كنت عارف. هيدا مش ماشي. عم بقول جرب يا سامي. ماشي، هلا هيدا السؤال لسامي، لحظة ما حدا يجاوب غيره. okay يلا سامي. شو في بوسط علم الأرجنتين؟ سامي ضوء. شمس. صح؟ شمس. هي علامة. وهيدا لعماد. نرفع ايدينا please كلنا تعال. لا لا ايديكم لفوق. شو اسم زوجة الممثل العالمي جورج كلوني؟ عماد. أمل. صح، هي علامة علامة علامة. أي ممثلة أعلنت طلاقها من زوجها هادي الأسمر؟ يعني توقعت انه هيك. عماد. صح، برافو، علامة. مين هي؟ ما بنعرف الجواب. ايه مضبوط، امبارح قريتها. خلينا نتابع سوا هالفيديو واسالكم السؤال رقم 16. قدينا بندردش ورانا ايه ورانا ايه، بنحكي ونفرفش ورانا ايه. بأي أغنية بتخبر داليدا أنها مغرومة بشاب عمره قد نص عمرها؟ كارلت. Il venait d'avoir 18 ans. صح صح. الفيديو. Il venait d'avoir 18 ans. Il était beau comme un enfant, fort comme un homme. بنكمل سؤال 17. شو اسم الشرطيين بمجموعة قصص سانتا إيميلو؟ جوزيف. سكارليت. دوبون et دوبون. صح، دوبون. ليكي تيري معهم حق يخافوا منك. لا معهم حق. ما تستهوني. ما تركتي سؤال. ال buzzer منه ماشي. كنت على اتم الوفاء انت وسامي بقلب باول الحلقة. ايه هي نزعت الدنيا. هيدا ال buzzer مجال لحدا. برافو عليكي. شو كنت تعملي؟ سؤال رقم 18. كم حرف بتساعد تغريدة على تويتر؟ عماد. 160. غلط، باخذ بعد جواب. 190. 236. 180. سامي. 236. غلط، 280. 280. الجواب الصح هو 280. ما فيني اخذ. انا قلت 180. انت قلت 180. كمان سؤال في ارقام. كم ثانية في بالساعة؟ 60. كارلت. 60. 3600. غلط. 3600. 3600 صح. كم ثانية؟ السؤال الأخير، شو اسم الساحر الشرير اللي بيلاحق السنافر؟ جرجمال. صح، شرشبيل. صح. العلامات بهالمرحلة هن. هلا ماني خاينة والله. كنت بدي أقول جبران. ما أنا مش هيك سبقتك. العلامات بآخر هاللعبة 6 علامات لسكارلت.